طهر قلبك، صل رحمك، صل من هجرت، ولا تقول هو المخطي، أنت مخطي، لأنك مهما بلغت جريمة ابن عمك وأخوك وغيره يبقى أنك مخطي. إذا تجاوزت 3 أيام ما سلمت عليه لك حق، خذه في المحكمة، لكن يبقى أخوة الإسلام أعظم من حقك الذي بينك وبينه. قال الحبيب: لا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق 3. هي 3 أيام بعدها تغلق الأبواب. لا تقول لي أنا طويل مطوع ولا مبتر ولا شايب ولا صغير. هي الأعمال ما ترفع إلا للقلوب الطاهرة المخمومة. قال الحبيب: أفضل الناس مخموم القلب طهور صدوق اللسان. مخموم القلب اللي ما في قلبه أي غل على مؤمن، يقول هو اللي يخطأ، هو اللي فعل، ولو كان. اسمع، عرض محمد بن عبد الله قذف بأبي هو وأمي، ورضي الله عن أمي وأمك عائشة، ومع ذلك قال الله عن قاذفها: وليعفوا وليصفحوا. يا أخي ما في مشكلة أعظم من عرض محمد، وأمر الله بالصلح وأمر بالعفو وقال: ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ وش المشكلة اللي عندك اللي أعظم من عرض محمد بن عبد الله؟ ألا حياء من الله. أحبابي، جعلكم في الجنة، الله يبلغكم الجنة ورياض الجنة وشهر الجنة. يا أخوان، الصيام صيام قلب، ما هو بصيام بطن. القضية أن قلبك لا يكون في أحد من الناس غل. هي 3 أيام. أنت أخبرني، من متى ما تسلم على ولد عمك؟ من 3 سنين؟ من 3 سنين ما رفع لك صيام رمضان. والله إن بعض المسلمين الآن يدخل في شهر رمضان القادم ورمضان الماضي والله ما بعد رفع إلى الآن. يا أخوان، ارحموا أنفسكم. الغل اللي في القلب هذا طلعه، رح طق الباب عليه وسلم، ولو كل كبير ولو هو الصغير ولو هو المخطي ولو كل مجدي. يبقى قضية أن الله جل وعلا إذا رأى العبد يصفح عن الخلق عفى عنه ومد في أجله وأصلح ذريته ما تريد طول العمر على الطاعة؟ ألا تريد وفرة المال؟ ألا تريد صلاح الذرية؟ بل إن بعضنا يقطع الرحم والله قد حكم على القاطع أن يقطعه، بل حكم على القاطع أن يلعنه. أعوذ بالله. كيف يبات الليلة واحد والله قال في كتابه: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم. المفسدين في الأرض مو بقطاع الطرق بس ولا مروجين المخدرات، بل والله معهم قطاع الرحم، لأن الله في القرآن ما لعن قطاع الطرق وما لعن السراق اللي يسرقون، ما لعنهم مع أنها تقطع يديهم، لكن لعن قاطع الرحم في القرآن، لعنه. فقال: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله. أجارني الله وإياكم.